السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم راح اسوي غدا سهل وبسيط وما ياخذ وقت، 5 دقايق، ومن الاشياء الموجودة عندك بالبيت. هنا أنا قطعت حبة بصل، خليتها بالزيت على النار، حركت شوية، اخذت لون بسيط، ضفت عليها كمية من الشعرية، مو كلش هواية، تقريبا كوب، اقل من كوب شعرية، وحركت، ظليت اقلب بيها حتى تاخذ لون بسيط. هنا اقلب بالشعرية ويا البصل. وراح اضيف عليها قليل من التوابل. شنو راح اخلي؟ هنا ضفت رشة كاري، رشة بسيطة، واذا عندك 7 بهار هم خلي الريحة تصير تجنن مالتها. فلفل اسود وكاري، وخليت همين كركم، وضفت بابريكا باردة قليل من عندها، رشة صغيرونة، ونومي بصرة مطحونة. حركت شوية حتى تاخذ الشعرية والبصل نكهة وطعم ولون من التوابل. غدا سهل وبسيط من الموجود عندك بالبيت. شو اقول لهم للاولاد اسوي ما يعجبهم، هذا ما نريد، هاي ما نريد، هالمرقه هاي. سويت هذا اختصار وسهل، بعد ما اعرف ريحته طلعت تجنن والطعم يجنن، والحمد لله والشكر اكلوه عجبهم. هنا أنا عندي الشعرية هسه اخذت لون، الشوحت صار لونها كلش حلو هي والبصل والتوابل. راح اضيف عليها شوية مي حتى تستوي. هاي شوية صار بخار، ضفت قليل من المي وخليتها تغلي على النار مدة 5 دقايق لحد ما امتصت المي، بقى شي قليل. هنا بقى شي قليل من المي. أنا عندي التمن جاهز، التمن أو الرز مصفيته سالقته أو بازلته بالتوابل وجاهز عندي. راح أضيفه على الشعرية وأحرك حتى يتجانس ويا الشعرية والبصل والتوابل. تمن عندي مغسول ومنقوع من الصبح، بس غلى المي على النار، صفيته وضفته على الشعرية. هنا حركته حتى يستوى، وراح أغطيه يتهدر، وأجي أضيف باقي المكونات. كلش سهل وبسيط وطيب وما ياخذ من عندك وقت، والله ما أخذ من عندي 5 دقايق. أنا كلش سريعة بالطبخ وإلي واهس بالطبخ كلش. هسه هنا تهدر عندي التمن. شنو راح أضيف عليه؟ عندي جزر قطعته صغار وبوتيته قليته على النار، هياته جاهز كله. وعندي هذا الدجاج همين مستوي وجاهز، غليته بالتوابل وقطعته قطع صغيرة جدا وضفته وياه، وراح أحرك حتى يتساوي. جربوه وإن شاء الله يعجبكم. كلش طلع ريحة طيبة ونكهة طيبة وطعم طيب، والحمد لله والشكر على النعمة. غدا سهل وبسيط من الموجود بالبيت. وما ياخذ وقت وسريع. بنات لا تفكرون ولا تحيرون بالأكل، الغدا كلش سهل، كل شي تسوين هو يصير. اي شي موجود بالبيت يصير. هنا هسه راح اقدمه. سويت وياه سلطة خضار، لان بي دجاج ما اقدر اخلي خيار، افوكادو مخلصة، فسويت بصل وفلفل وطماطة، وضفت عليه قليل من الخل تفاح، خل التفاح. وقدمته. وصحة وهنا حبايب، على صحة وهنا كل من أكل منه، وعلى قلوبكم إن شاء الله. دمتم في حفظ الرحمن، مع السلامة.